أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين. ما شاء الله، الحمد لله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. الحمد لله، ما شاء الله، الحمد لله. وما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله، الحمد لله، سبحان الله. ثم يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس
نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.